واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني. ما شاء الله. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ما شاء الله. بارك الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم في عمرك ما شاء الله سبحان الله ربنا ليقيموا الصلاة سبحان الله ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم ما شاء الله ما شاء الله. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الله الله. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. سبحان الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. ما شاء الله ما شاء الله. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الله اللهم زدك اللهم زدك. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. ما شاء الله. إن ربي لسميع الدعاء. الله أحسنت يا شيخ. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي الله ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر